نشهد أن سيدنا سيد ساداتنا سيد عباداتنا سيد عاداتنا سيد لوازاتنا سيد عوازاتنا سيد عيازاتنا سيد لوازاتنا سيد لوازماتنا سيدا طهورا سيدا مطهرا سيدا مطهرا سيدا أطهرا سيدا أكبرا سيدا مسيدا سيدا محمودا سيدا محزوزا سيدا ممدودا سيدا في منزود اللهم سيدنا خليلك حيدنا دليلك سيدنا حبيبك سيدنا محمد بالحمد والحمادة والحمودة والحميدة والحمادة والعبادة والإزامة والخلوة والجلوة والطلعة والسنوة والنسبة والجذبة والجذب بالنسب بالحزب بالغزم ثم نشهد أن سيدنا حبيبك سيدنا خليلك سيدنا دليلك سيدنا مدعاك سيدنا محبوبك سيدنا منزودك سيدنا منسودك سيدنا مقسومنا منظومنا هادي سبيلنا راوي خليلنا شافي عليلنا بوحدة رب جليلنا بتوحيد رب عظيمنا نظمنا وزمنا بلدنا جلدنا رونق جدراننا سيد انساننا بادی انساننا وجناننا وقلب جزوننا عصب جسومنا آدر بطوننا ماشی جزومنا آنن جسومنا حادبا جذبا حادبا بدرا قاتلا کفرا قاتیا شرکا کامیا شرکا ماہیا بدل آدبا سنتا جذبتا عصبتا رسول رب العالمین